السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو النهاردة هيكون عن طريقة تفصيل فستان أطفال سوري منفوش لعمر 1.5 سنة بطبقات تل ومعمول بالجومي. إن شاء الله هشرح لكم كل خطوات القص والتقفيل باحترافية بأسهل طريقة للمبتدئين بدون باترون. تابعي معايا الفيديو للآخر، ما تنسيش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان يوصلك كل جديد. الفستان عمر 1.5 سنة، الخامات والأمطار المستخدمة 1.5 متر ستان مارلين، 4 متر تل مطرز، 3 متر تل خيال، نص متر بتان روزيتا، و15 متر شريط جومي. هنجيب الستان ونطبقه نصين بالشكل ده، البرسل على البرسل، وندبس من جهة البرسل ونسيب 2 سنتي للسوستة، ونحدد علامة من تحت كده علشان هنبدأ ناخد طول الكلوش من تحت لفوق 20 سنتي. ده كان بناء عن رغبة مامة البنوتة، هي عايزاه قصير. لو انتي هتعمليه يستحسن تطولي 7 سنتي مثلا زيادة، وهتنزلي من فوق لتحت 56 سنتي، وثبتي المتر من فوق زي ما انت شايفة كده، وتبدأي تلفي النص دايرة بتاعت وسط الكلوش. تمام زي ما انت شايفة كده. وبعد كده هتثبتي المتر من فوق وتتأكدي برضو ان المقاس مظبوط. تمام. وهتثبتي المتر تاني من فوق، تنزلي 76 سنتي لحد نهاية الكلوش، وتبدأي تلفي النص دايرة بتاعة ديل الكلوش، وتتأكدي انك قصيتي المقاس مظبوط، يعني طول الكلوش 20 سنتي، وبعدين تقصي الوسط وديل الكلوش. وكده احنا قصينا الكلوش الستان. زي ما قلتلك ممكن تطولي 7 سنتي لو حبيتي. بعد كده هجيب الجزء اللي طلع من الكلوش من فوق وهطبقه بنصين زي ما كان موجود، واخد خط مستقيم كده اساوي بيه القماش، واسيب 2 سنتي جهة البرسل للسوستة. طبعا احنا دلوقتي هنعمل باترون الجزء الاعلى من الفستان للخلف. بعد كده هطلع 22 سنتي ونص، واخد خط مستقيم تاني، وادخل من بعد ال2 سنتي بتوع السوست 5 سنتي دخلة الرقبة، وننزل اخر الكتف 1.5 سنتي، واخد طول الكتف 6 سنتي. طبعا المقاسات شاملة مساحة الخياطة. طول الطب الشامل للخياطة 22.5 سنتي. بعد كده بنرسم خط الوسط، وهننزل من النقطة دي 10 سنتي للجيرو أو حردة الإبط. بعد كده هنحدد ربع دوران الصدر 12.5 سنتي، وربع دوران الوسط 12 سنتي، وهاخد خط الجنب، وهطلع من بعد خط الجنب 5 سنتي زيادات في حالة الاحتياج للتوسيع لما البنوتة تكبر علشان تستفيد من الفستان أطول وقت. وبعد كده هطلع من آخر خط الوسط من تحت لفوق 1.5 سنتي، وأعدل خط الوسط. بعد كده برسم الجيرو أو حردة الإبط. تمام، وأتأكد أنا رسمتها مظبوط بالشكل ده. بعد كده هنزل من النقطة دي 3 سنتي لعمق رقبة الخلف. متنسيش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ولايك للفيديو لما ان شاء الله تشوفيه وتستفيدي منه. بعد كده قصينا الخلف، وبعد كده جبت بقية الستان وطبقته بالشكل ده، الجزء اللي جهة ايدي مقفول حطيت دبابيس فيه علشان بعد كده هحط باترون الخلف اللي انا قصيته، وطلعت ال2 سنتي بتوع السوستة لبره لان طبعا الامام مش بيكون في الجزء ده، وهقص على نفس الشكل بتاع الخلف. بعد كده حددت خط الجنب في الامام زي ما انتم شايفين كده، وبعد كده هعدل في باترون الامام الاتي. هنزل من النقطة دي 5 سنتي عمق رقبة الامام، وهدخل من عند الجيرو سنتي بالشكل ده، يعني هتنزلي من مفيش على سنتي على مفيش. بعد كده هقص الأجزاء دي، يعني عمق رقبة الخلف 3 سنتي وعمق رقبة الأمام 5 سنتي. تمام. قصينا الأمام والخلف، هعمل زيهم تاني نفس الشكل للبطانة. أنا بعمل البطانة من الستان. بعد كده جبت الطل المطرز وطبقته بالشكل ده علشان احط عليه باترون الامام، وابدا اقص
الباترون زي ما انا قصيته في الستان بالظبط، وبقية القماش برضو طبقته، وهقص باترون الخلف زي ما انا عملته في الستان بالظبط. وبعد كده طبقت الجزء اللي فاضل من الربع متر بالشكل ده، علشان هبدأ اخد الكم. هو 28 سنتي كده. بعد ما طبقتهم هقسمهم نصين، وبعد كده هحدد خط في النص كده بعد 14 سنتي النص بالظبط، واخد خط بالشكل ده. وطول الكم هيكون معايا 25 سنتي، والاسورة 7 سنتي، نص دوران الذراع 10 سنتي، ورسمت نص الكم زي ما انتوا شايفين. وباخد زيادات طبعا حوالي 3 سنتي او 4 سنتي. طبعا المناسبة لو في الصيف بتخلي الكم طل شفاف كده، ولو في الشتاء بتعملي كم من الستان علشان يكون بطانة للكم المطرز ده. تمام. انا المناسبة بتاعتي هتكون في الشتاء، فعلشان كده عملت الكم ستان وفوقيه طبقة الطل المطرز. فانا ما قصيتش الكم الستان قدامكم هنا في الفيديو، بس بعد ما تقصي الكم المطرز ده هتعملي زيه بالظبط ستان. بعد كده جبت 3 متر طول خيال، طبقت العرض مرة والطول مرة بالشكل ده. الجزء اللي من فوق كده متطبق يعني مقفول. تمام. بعد كده هقسم المقاسات دي. اول دور طوله 38 سنتي، تاني دور طوله 38 سنتي، وتالت دور طوله 19 سنتي، رابع دور طوله 19 سنتي، خامس دور طوله 19 سنتي. 5 أدوار، كل دور فيه طبقتين طل. أول دورين اللي طولهم 38 سنتي هطبقهم نصين بس عشان ندي تقل للطبقة، فهيبقى 19 سنتي زي الباقي. وكل واحدة فيهم طبقتين بعرض 3 متر، هيتم توصيلهم ببعض ليصبح عرض الطبقة الواحدة اللي هي أول طبقة 6 متر كشكشة. بعد كده قصيت البطانة الروزيتا، سبت 2 سنتي جهة البورسل زي ما احنا عارفين، ونزلت من فوق لتحت 34 سنتي، ورسمت نص دوران الوسط، ونزلت من فوق لتحت 53 سنتي، ورسمت دوران ديل الكلوش. وخدت طول الكلوش من البطانة الروزيتا 19 سنتي، وقصيت البطانة زي ما انتم شايفين كده. بعد كده هدخل على مرحلة التقفيل. هحط الخلف على الأمام، وهبدأ أقفل على المكنة من عند خطين الجنب وخطين الكتف، وخط خياطة الكم الستان والكم الطل المطرز. وخيطت البطانة برضو من عند خطين الكتف وخطين الجنب. والكلوش الستان هسيب الجزء اللي فوق للسوستة، ومن تحت هبدأ أخيط. وبعد كده جبت الجوميه من عند منتصف الخلف، هبدأ أركبه على الأمام الأول زي ما انتوا شايفين كده. بعد كده حطيت نهاية طرفين الجوميه على بعض، وقلبت الجوميه على الخلف، وهبدأ أخيط الطرف التاني بالشكل ده. ولو متابعة معايا الفيديو لحد دلوقتي، طبعا يسعدني اشتراكك معنا في القناة وتفعيل الجرس علشان يوصلك كل جديد، ولايك للفيديو لما تستفيدي منه ان شاء الله. وهسيبلك في صندوق الوصف كل حساباتنا على السوشيال ميديا. بعد كده جبت الكلوش بعد ما ركبت فيه شريط الجوميه، ومن عند خط الوسط هبدأ أحدد منتصف الأمام ومنتصف الخلف ونقطتين الجنب. ومن عند منتصف الأمام هبدأ أعمل كولونات أو كسرات عريضة بالشكل ده على دوران الوسط بالكامل لحد ما أجيب دوران وسط البنوتة بالظبط. تمام. بعد كده باخدها على المكنة وخيطها. بعد كده جبت الطب وركبت الكم. طبعا انا بكوي كل حاجة اول باول زي ما انتوا شايفين، انا فردة زيادات من جوه بالمكوى. هركب الكم التاني بالشكل ده. انا ما حطيتش الطبقتين على بعض زي الطب علشان القماش المطرز ما يجرحش جسم البنوتة، فهركب الكم بالشكل ده ان انا يعني قفلت كم ساتان لوحده والكم الطول المطرز لوحده، ودخلتهم في قلب بعض بالشكل ده زي ما انتوا شايفين كده، بحيث يكون الستان هو اللي على جسم البنوتة، فمش هيضايقها طول المطرز. وبعد كده هبدأ أفرد الزيادات اللي أنا سايباها في الستان وفي الطول المطرز. تمام. بالشكل ده من فوق ومن تحت من عند الأسورة برضو. قبل ما أقفلهم في بعض أكون متأكدة أن أنا فردة الزيادات اللي أنا سايباها، وأثبت بالدبابيس. وبعد كده باخدها على المكنة وخيطها. بخيط الاسورة بتني تانية كده، مادام انا سرفلت الستان ممكن اعمل تانية واحدة مش تانيتين في قلب بعض.
تمام. وبشيل التطريز من الجهة اللي انا هخيط منها علشان طبعا الابر ما تتكسرش. تمام، من فوق ومن تحت زي كده بالظبط. بعد ما قفلت الطبقتين في بعض على المكنة بالشكل ده، هحدد بدبوس كده منتصف امام الكم، وهبدأ ادخل الكم في الطب بالشكل ده. منتصف امام الكم هيكون مقابل خط الكتف في الطب، واحط دبوس، وخط خياطة الكم مقابل خط خياطة الجنب في الطب، واركب دبابيس. دي طريقة تركيب الكم في الفستان. وبعد كده هلف دوران الجيرو بالشكل ده. تمام زي ما انتوا شايفين كده. بعدين هتلقي وسع بسيط كده من فوق، هتبدأي تعملي كسرات بسيطة كده من الجهتين، من جهتين جنب خط الكتف، من الجهة دي ومن الجهة دي. وبعد كده بتاخديها على المكنة وتخيطيها. بعد كده هقفل البطانة في الطب بالشكل ده، خط خياطة الكتف في الطب مقابل خط خياطة الكتف في البطانة، وادبسها، وخط خياطة الكتف برضو في الطب مقابل خط خياطة الكتف في البطانة من الجهة التانية. بعد كده بلف بقى من عند دوران الرقبة امام وخلف، وبعد كده باخدها على المكنة وخيطها زي ما انتوا شايفين كده. وبعد كده بعمل تفتيحات بسيطة على دوران الرقبة، طبعا من قبل خط الخياطة. تمام، تفتيحات بسيطة كده علشان اريح دوران الرقبة ما يكونش مشدود. تمام بالشكل ده. بعد كده بقلب البطانة، طبعا بكوي كل حاجة اول باول. بعد كده هقفل البطانة في الطب من عند الجيرو او حردة الابط بالشكل ده. هبدأ من خط خياطة الجنب في الطب مقابل خط خياطة الجنب في البطانة، وامشي نص الجيرو بالشكل ده لحد خط خياطة الكتف. تمام، هخيط نص الجيرو او نص حردة الابط بالشكل ده، اقفل البطانة في الطب. بعد كده بعمل تفتيحات بسيطة زي ما انا عملتها في دوران الرقبة علشان اريح دوران الجيرو او حردة الابط بالشكل ده. تمام، وده بيكون شكلها من جوه، شكل الفينش. احنا كده قفلنا نص الحردة، بس النص التاني هيتركب على المكنة بنفس الشكل. بتقفلي نص الحردة من اول خط خياطة الجنب لحد خط خياطة الكتف، وبرضو بتعملي التفتيحات دي علشان تريحي دوران الجيرو. تمام زي ما انتوا شايفين كده. وبعد كده طبعا بتكوي كل حاجة اول باول. طبعا بتفردي الزيادات من جوه، وبعد المكوى هيكون الجزء ده مفروض كويس. تمام، الجنب التاني هيتقفل بنفس الطريقة. بعد كده انا خيطت الكلوش الروزيتا، تمام، اللي هي البطانة الروزيتا بنفس الشكل اللي انا عملته في الستان، وحطيت فوقيه 3 طبقات طل، كل طبقة بعرض 3 متر، اللي هو عرض الطل الخيال. يعني كده انا قسمت طبقات الطول اللي انا قصيتها كلها بين ان انا اعمل جبونة بالشكل ده، هتتخيط دوران الوسط بتاعها في دوران الوسط بتاع البطانة بتاعة التوب اللي هو الجزء الاعلى من الفستان، وبقية الطول موجود فوق الكلوش الستان، وهيتخيط في التوب نفسه. تمام، علشان ما يكونش الوسط تخين زيادة عن اللزوم في الخياطة. لو حطيتي كل الطبقات مع بعض طبعا هيبقى صعب جدا. يعني الجبونة زي ما انتوا شفتوا فيها 3 طبقات طل، وتحتيها طبقة البطانة الروزيتا، ودي الجزء الأسفل من الفستان بقى اللي هو فيه برضو 4 طبقات طل. أول طبقة اللي فيها شريط الليجومي ده عبارة عن كشكشة 6 متر، طبقتين طل عرض 3 متر متخيطين في بعض، يبقى هيكون العرض معاكي 6 متر، وتحته في 3 طبقات طل بعرض 3 متر. ودي كده كل أجزاء الفستان قبل ما نقفلهم في بعض. وطبعا انا كاويه كل حاجه اول باول. تمام، انا حطيت شريط الجوميه زي ما انا قلت لكم في اول طبقه وتاني طبقه. تمام، وطبعا في جوميه في الكلوش الستان، وده الطب من جوه. الزيادات موجوده بين البطانه وبين الطب زي ما انتم شايفين مستخبيه. وده الطب اهوت لما قفلنا البطانه. تمام، وده الظهر بتاع التوب. كل حاجة مكوية أول بأول. المكوى
اللي هي خطوة بخطوة بتكون مريحة ليكي في النهاية بتخلي شكل الفينش أفضل. بعد كده هجيب الجزء الأسفل من الفستان ده وأقسمه كده 4 اتجاهات، منتصف الأمام منتصف الخلف ونقطتين الجنب، وهبدأ أحط دبوس برضو في منتصف أمام التوب، وأبدأ أثبت دوران الوسط بتاع التوب في دوران وسط الجزء الأسفل من الفستان بالشكل ده، واخده على المكنة وخيطه. بعد كده هقفل الظهر بتاع الفستان بالدبابيس قبل ال2 سنتي اللي انا كنت سايباهم للسوستة زي ما انتوا شايفين كده، وبعد كده بفرد ال2 سنتي اللي انا سايباهم للسوستة، واجيب السوستة السحرية ويكون ظهر السوستة مقابل لوشك، وابدأ اثبت السوستة من الطرفين في المساحة اللي انا سايباها للسوستة بالشكل ده بالدبابيس. تمام. طبعا انا بخلي السوستة تعدي خط الوسط علشان الفستان يكون سهل في اللبس والقلع، وبيكون المفروض بيتلبس ويتقلع من تحت عادي، بيكون كده اسهل. بعد كده بشيل الدبابيس اللي انا قافله بيها خط الظهر، مش بشيل الدبابيس اللي انا مثبته بيها السوستة. تمام. وبعد كده بفتح السوستة، وبعد كده باخدها على المكنة واخيطها. بتخيطي السوستة السحرية زي بتمشي جنب السنون بالظبط. تمام. زي ما انت شايفة كده بدواسة المكنة العادية، لو مش متوفر معاكي دواسة للسوستة السحرية بتخيطي بالدواسة العادية بالشكل ده، بتمشي جنب سنون بالظبط من الطرفين. تمام. بعد كده بنقفل دوران وسط الجبونة في دوران وسط بطانة التوب بالشكل ده، وبعد كده بتاخديها على المكنة وتخيطيها. تابعي معايا الفيديو للآخر علشان تشوفي النتيجة النهائية وطريقة التقفيل بكل خطواتها. وطبعا ما تنسيش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان يوصلك كل جديد، ولايك للفيديو، ومستنية كومنتاتكم ان شاء الله بعد نهاية الفيديو. لو انت مبتدئة في التفصيل بنصحك بتفصيل فساتين الأطفال، وممكن تخلي ده مشروعك الصغير وتتخصصي في تفصيل فساتين الأطفال، مشروع مربح. وممكن أساعدك لو تابعتي قائمة تشغيل فساتين أطفال على قناتنا، وإن شاء الله كل الشرح يكون سهل بالنسبة لك، وهو كله للمبتدئين بدون باترون. بعلمك فيه طريقة القص والتقفيل باحترافية. بعد كده هنقفل البطانة في الطب من جهة السوستة بالشكل ده، هنمشي خياطة في الجزء الفاضي ده اللي جنب السنون بالشكل ده. وبالطريقة دي احنا قفلنا الفستان، وده شكل الفينش من جوه. طبعا كل حاجة بتتكوي اول باول، وده الشكل النهائي للفستان. طبعا عملت الفيونكة وشرحتها قبل كده، ودي النفشة بتاعة الفستان وعدد طبقات. وطبعا انا شلت طبقة، يعني اكتفيت بأول طبقة بس، هي اللي تكون 6 متر طول من عند الوسط كشكشة، وباقي طبقات الطول بعرض 3 متر بس كشكشة. تمام. وزي ما قلت لكم انا حطيت شريط الجومي في اول طبقة وفي تاني طبقة وطبقة الستان، وعملت توكتين للشعر كده. وده رأي مامة البنوتة بعد الفرح، الحمد لله كانت ملكة الفرح زي دايما ما احنا بنوعدكم بطلة مميزة. اكتر حاجة فرحتني رد فعل مامة البنوتة لما شافت الفستان، وان هو طلع فعلا زي ما كانت متخيلاه ونفس الطول اللي هي كانت حباه. فالحمد لله بجد ان احنا دايما بنكون عند حسن ظنكم. طبعا متاح تنفيذه لأي عمر، ومتاح شحن لأي مكان. للحجز والاستفسار تقدري تبعتي رسالة على اي حساب لنا في السوشيال ميديا، هسيب لكم اللينكات كلها في صندوق الوصف ان شاء الله. ولو في اي استفسار برضو تقدري تبعتي على صفحتنا على الفيسبوك فاشون سلينكي. ومستنية كومنتاتكم ان شاء الله طبعا عشان تشجعوني انزل لكم فيديوهات اكتر. تابعي قائمة تشغيل فساتين اطفال وقائمة تشغيل فساتين سهرة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.